بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة لكم وألف شكر على دعمكم لي. اليوم يا حبايبي جيتكم بوصفة وهي القريوش. إليكم المقادير. عندنا كيلو فرينة، عندنا المارغرين، عندنا علبة المارغرين فيها 500 غرام، ناخدو 3/4 بيضة، خميرة كيميائية، ماء الزهر، خل. نبدأ على بركة الله. بسم الله. ديما في القريوش نختاروا الفرينة النوع الجيد. نحطوا البيضة، ناخدوا البيضة، نحط البيضة، نحط الملح، بسم الله. نزيدوا المارغرين بعد ما ذوبناها خليناها بردت. وصفة القريوش وصفة لذيذة جدا ومطلوبة في المناسبات. هكذا نحطوها كلها. نروحوا نبسوا القريوش جيدا. هكذا ندخلوا المارغرين في الفرينة جيدا. طلبوه مني جميع المشاهدين. وصفة القريوش اليوم نجيكم بوصفة لا تخيس. في الأيام القادمة نزيد لكم القريوش الوردة والقريوش المورق. عندي وصفات كثيرة نتاع القريوش. هكذا نبسس الفرينة جيدا. أحبائي، بعد ما بسسنا الفرينة جيدا ونروحوا نضيفوا الخميرة الكيميائية. انتبهوا معي، الخميرة قليل فقط. هكذا ونزيدوا الخل. الكيلو تاع الفرينة نحطوا نص ملعقة خل أبيض. نروحوا نبلوا بماء الزهر. انتبهي سيدتي سيدي من الماء، ما تكتريش العجينه، نخليوها شويه متماسكه. نزيدوا كي نعملوا العجينه طريه ما تعطيناش نتيجه مليحه، كي نعملوها شريحه ناشفه ما تعطيناش ايضا نتيجه مليحه. نروح نجمع العجينه بماء الزهر، نحطه بشويه ونشوفوا. هكذا هاي بدات تتلم معايا العجينه. نزيدوها شويه فقط. هكذا. نعطيك معلومه سيدتي سيدي، لازم القريوش نعجنوه مليح، نعجنوه جيدا. تتحصلي على قريوش مليح اعجنيه جيدا.
نحطو شويه حتى زهر او ماء ونعجن باش كي نقليوه ما يبانش فيه التشققات، والماده الدهنيه ما تبقاش في حبه القريوش. جميع المواد والزبده كي نعجنوها تدخل وما تفسدلناش حبه القريوش. هكذا احبائي المشاهدين، مره على مره نحطوا شويه حماء قليل فقط في يدينا ونعجنوا القريوش باش تحصلي على نتيجه القريوش مليحه. اعملي كما نعمل انا. سيدتي سيدي، انا نوصل لكم الوصفه ناجحه 100%. هكذا لازم له العجن باش تنجحي في القريوش. اعجنيه، هذا بالذات لاطخيس لازم نعجنوه. يا حبايبي، هاي العجينه معنا صارت جاهزه. شوفوا، ما نخليوهاش ناشفه فيها تشققات، وما نخليوهاش طريه. روحوا نقسموها على 2 او على 3. هكذا نروح نحطوها في البلاستيك ونخليوها ترتاح 10 دقائق. من بعد نرجع لكم يا حبابي. احبائي، بعد ما ارتاحت العجينه تاع القريوش نروحوا نبسطوها. نحطوا شويه فقط من الفرينه، نغطيو العجينه، ناخذ حلال. بسم الله. هكذا نحب نخدم على طاولة الخشب، تعطيني راحتي. مقروض، بقلاوه، قريوش، نحب نخدم على طاولة الخشب. سيداتي، ما تخليهاش خشينه وما تخليهاش رقيقه باش تحصلي على لاطخيس مليحه. عاملي كيما نقولك. بعد ما بسطنا يا حبيبي عجينتنا، نروحو ناخدو جراره، نحيو الزائد هكذا، ونروحو. انا تعودت عيني ميزاني. تبعيني. 1 2 3 4 5. سيدتي، تحبي تخدمي 5 أشرطة أو 6. 1 2. ما نطلعوش الفوق خلاص، نحبسو هنا. 3 4 5. هذه نديرو فيها 6 مرة على مرة. استعمل باش ما تعذبنيش. شوفي معايا سيدتي سيدي، ندخل في 1 ونخرج، ندخل في 1 ونخرج هكذا. من بعد نروح ندخل صباعي في 2 هادو، وناخذ هذا الكوتي، نتحصل على لاطخيس، نضغط عليها، نزيدو 1
هكذا. نروح نزيد ندخل صبعي، يعودوا زوج صباعي في زوج، هادي وهذا، ونزيد ناخد هذا. احبائي، نكرر العمليه باش توصل لك الفكره. سيدتي سيدي، احكموا اللي ماهمش متعودين يخدموا القريوش، خذي طرف من الكرتون وقصي عليه بيجيوك الحبات قد بعض. انا نقص بدون كرتون، متعوده. اللي ماهوش متعود طرف تاع كرتون وقصي الحبات يجيوك متساويين هكذا. منخليوش كي نبسط العجينه، منخليوهاش رقيقه. نعملو الاشرطه الاحسن لاتريس، نعملو 6. كي نحلو بالجراره ما نوصلوش الفوق، نخليو حوالي سنتيم. دخل صبعي، نخرج ندخل ونزيد نخرج، ندخل ونزيد نخرج هكذا. وقفيها هكذا سيدتي. ومن بعد نزيد ندخل صبعي الكبير، صباعي في زوج، وناخد الكوطي هذا اللي قدامي ونجبدو هكذا، نتحصل على لاتريس. نزيد نكرر العمليه، ناخد ندخل واحد ونخرج واحد، الشريطه ندخل واحد ونخرج واحد، نزيد ندخل صبعي ونخرج هكذا، نزيدو واحده، ندخل شريط ونخرج الشريط، تحصل على. من بعد نزيد صبعي الكبير، زوز اصبع، نجيبو الكوطي هذا اللي قدامي هكذا ونقلبو، نتحصل على لاتريس. نضغط عليها من الاطراف هكذا باش كي نقليوها نحافظوا على شكل لاتريس. نزيد لكم وحده. علاش نستعمل الفارينه؟ باش تساعدني كي نعمل لاتريس. هكا نقلبوها. احبائي، نوريلكم موديل اخر، طريقه اخرى من القريوش اللي هو هذا. كنا نعملوه زمان والان رجع لا مود نتاعو وهايل. كي نقليوهم يوليو بومبي، الشكل تاعهم يعجبني بزاف. تبعي معايا هذه الطريقه سهله. بسم الله. نقصوا اشرطه، ما لازمش نوصلوا الفوق، خلاص نخليوها في الوسط فقط هكا. نعملوا 8 اشرطه. من بعد ناخذ صبعنا هكذا، ندخل وحده ونخرج وحده، ندخل وحده ونخرج وحده. ومن بعد هكذا سيدتي، ونحطها خرج صبعي ونعسها هكا في القلي. كي نرمي عليها الزيت تولي بومبي، تعطيني شكل هايل. نزيدك وحده. نعملوهم، منعملوش الحبه كبيره، مستطيل. و8 اشرطه. ما نطلعوش كي نقصوا، ما نطلعوش الفوق، نخليوه. ثمانية أشرطة. عملت 8 مرة على مرة. نحطو شوية فارينة باش تسهل لنا المهمة. ندخل نخرج هكذا، ونكرر العملية. نتحصل على هذا،
نروح نازله عليه فوق الطاوله هكذا، ونخرج صبعي ونعملو. لازم 8 اشرطه، لازم 8 اشرطه باش نتحصلوا على لا فورم تاع الكريوش مليحه. احبائي الجمهور، بعد ما شكلنا الكريوش تاعنا نروحوا نقليوه. سيدتي وسادتي، ناخذ اناء تيفال ثقيل باش يقلي لنا مليح. انا تعودت محافظه على هذا الاناء يعطيني نتيجه مليحه للقلي. نروحوا نحطوا بسم الله، نبدا على بركه الله. نقصوا شويه الغاز، نرميو عليه الزيت باش يجينا الشكل شباب. نرميو الزيت على حبات الكريوش مره على مره هكذا باش يدخل الزيت، يتغطى مليح بالزيت. الكريوش لازم ترمي عليه الزيت مليح باه يولي بومبي. احبائي الكريوش راهو تقلى معنا، نروحو نحيهم. خدا اللون الذهبي، وما نقليوهش على نار عاليه. هكذا الرخيص راهي هنا. خليهم ياخذوا اللون الذهبي فقط. كي ترجع عليه السخانه نزيد يحمر هكذا. احبائي الجمهور، بعد ما قلينا الكريوش تاعنا وخليناه برد وعسلناه المره الاولى، رايحين نزيدو نعسلوه المره الثانيه. الكريوش نعسلوه 2 مرات. المره الاولى كي نعسلوه نحطو شويه الزهر في العسل، والمره الثانيه العسل لوحده. نروحو نعسلوه مع بعض. نعسلوه قدام جمهوري العزيز هكذا. نعسلوه مليح، لا تخيس هايله. نخليوه ياخذ وقت في العسل. انا نحب العمليه هذه، لما نوصل للتعسير تعجبني هذه الخطوه. نحطوا له الجنجلانيه بعد ما حمصناها هكذا. لذيذ جدا، هايل رائع. جمهوري العزيز، لقيتكم تستاهلوا الوصفه تاع الكريوش هذه المليحه، حبيت نقدمها لكم هديه للعيد لانكم جمهور وفي للقناه. قناه شريفه بوغازي راهي ناجحه 100%. السبب يرجع للجمهور اللي راهو يدعم فيا بكثره. تستاهلوا الوصفات المليحه. جمهوري العزيز، لازم كي نعسلو الكريوش نخليوه في وسط العسل هكذا. ونروحو نحطو الجلجلان اللي هو السمسم. الدول العربيه ما يفهموش الجلجلان، سواء الجزائر المغرب احنا نقولوا جلجلان، والدول العربيه يقولوا السمسم. بسم الله الرحمن الرحيم.
جمهوري الوفي، بعد ما عسلنا القريوش تاعنا راهو قدامكم. شوفوا محلاه هايل، يعبر وحده بلا ما نعبر عليه هنايا، الصوره تعبر وحدها. عندنا لاتخيس وعندنا الموديل هذا الموديل موديل قديم لكن رجعنا له هايل. هذه الحبة نهديها إلى جمهوري العزيز. نتمنى يا ربي يكون عجبكم هذه الوصفة القريوش وكون وفقت فيها يا ربي. أشكركم جمهوري الغالي على حسن المتابعة، ودمتم أوفياء للقناة. لا تنسوا الاشتراك معنا وصحة فطوركم. كانت معكم شريفة بوغازي، سلام.